حبايب قلب مرمر، عاملين ايه؟ يا رب كلكم تكونوا كويسين وبخير وفي احسن حال. النهارده جايه لكم بفيديو جديد. لو لسه اول مره تشوفوني ما تنسوش تنزلوا تشتركوا من كلمه اشتراك اللي باللون الاحمر، وتفعلوا زر الجرس وتدوسوا لايك، ويلا بينا على الفيديو. حبايب قلب مرمر، وحشتوني جدا جدا جدا. انا عارفه ان انا راجعه بعد غياب، وراجعه لكم من احب الفيديوهات على قلبي بجد. فيديو جميل جدا، وعارفه ان في ناس كتير قوي بتستناه. عارفه ان هو هينزل متاخر، بس انا عارفه ان في ناس مش بتحط الشجره غير على العيد، فهبقى اشجعهم وهديهم فكره بتاعت الافكار اللي انتوا هتشوفوها دلوقتي اللي انا عاملاها في الشجره. وكلها حاجات رخيصة جدا وبسيطة ومش غالية، وتقدري تعمليها في البيت. وحتى لو اشتريتي حاجات مش مكلفة، بمعنى كلمة مش مكلفة، انتوا عارفين انا لما بكون حاجة مكلفة انا بقولكوا عليها، لو حاجة مش مكلفة بقولكوا عليها. انتوا عارفين يعني انا مش بيفرق معايا، ده بقوله وده بقوله. ابتديت كده بقى، طلعت الجزء اللي من تحت في الشجرة ده. بصوا لما تيجوا تشتروها، لو حد لسه ما اشتراهاش، شايفة الرجول بتاعتها؟ القاعدة حديد ازاي. ما تجيبيش البلاستيك، لو هتديهالك ببلاش ما تجيبيش البلاستيك. البلاستيك ما بتقعدش عندي في بيت بابا. البلاستيك ده اتكسر وباظ وشجر كبير وحلو وغالي، ومش عارفين يعني نلاقي له علاج بصراحة. هنا كده بقى حطيت الجزء التاني، بحط كل جزء وبفرعه الجزء بجزءه، علشان لما اجي احطها من فوق بعض ما تبقاش متكلكعة وبايظة وما تعجبنيش كده. بس عايزه اقولكم بجد الشكل النهائي تحفه، وكل اللي شافها حقيقي انبهر بيها، وعجبت جوزي جدا جدا، وعجبت امي واخواتي. فهتشوفوها بجد هتعجبكم. كل اللي انا عاملاه فيها بجد معمول بحب، والحاجه لما بتبقى معموله بحب قد ايه قد ايه بتفرق يا جماعه بجد. وده الجزء الثالث، هي مش كبيره قوي. اهم حاجه بقى لما تيجي تعملي الشجرة، ركبي النور. أول حاجة لازم النور يتركب، هو أول حاجة، علشان كأن النور يبقى طالع من الفروع كده، فاهمين قصدي؟ النوع دوت تراي لايت دوت، أنا عندي من بدري. ده ال60، مش عارفة ال60 ولا ال100 تقريبا، مش عارفة لأن أنا مشخبطة عليها. تعالوا بقى نجربه عشان نشوفه شغال ولا لأ. دي الفيشة، نجرب كده. الحمد لله طلع شغال. تعالوا بقى ايه، انا ربطاه، مش عارفه ربطاه ازاي الصراحه عشان مفتيش، بس هبتدي افكك فيه كده بالشكل ده. ادي اهو اوله. اهم حاجه تفكيه خالص كده، تجهزيه علشان ما يتعقدش منك، عشان هي الشجره اصلا بتبقى ملعبكه. انا كل اللي انا عملته ركبتها وفككتها اهو، تمام، وهظبطها. بس حلوة كده ومناسبة برضو للبيوت، عشان كمان البيوت انتوا عارفين ما بتستحملش الحاجات الضخمة دي، وخصوصا لو حد مش بيحب الكركبة زيي، لان انا بجد بكره الكركبة جدا، وبكره ان انا تبقى عندي زحمة. فعايزة اقول لكم انا بحبها جدا جدا الشجرة دي، وليها ذكريات حلوة معايا. وغالية عليا قوي. ظبطت كده فرع النور بشكل عشوائي، لان انا بحب النور ما يبقاش مدفون فيها من جوه، بحب ان هو يكون يعني على الحرف كده. بصوا شايفين الصغيره دي القاعده بتاعتها بلاستيك ازاي؟ هي دي القاعده اللي انا بقولك ما تشتريهاش. عايزه اقولك لو تقلت شويه زينه ولا اي حاجه على الشجره، بلاقي الشجره جت على جنب كده ومالت وباظت. لسه طبعا الشكل النهائي هيجي معانا. هنا بوريكم الفرع ده بحطه، هوريكم برضو الشكل النهائي بتاعه في الاخر. ودي النجمة بتاعة الميلاد اللي هي الكبيرة، بتبقى من فوق دايما في رأس الشجرة. ابتديت بقى اعلق كده بشكل عشوائي الرسومات. بص بوريكم الغزالة، الرسومات الكبيرة ديت. بحاول بس ابعد الالوان على بعضها، يعني هو الالوان بتاعة الكريسماس احمر، اخضر، اصفر، سيلفر، ازرق،
فوشيا، فبحاول ان انا ايه انسقهم. عايزه اقول لكم خدت مني وقت كبير بصراحه، يعني مش هقول وقت صغير. حاولت ان انا اخلصها بسرعه لاني كنت داخله اعمل اكل والدنيا ما كانتش احسن حاجه يعني عندي، لاني بنظف وبظبط الدنيا. وقولوا لي رايكم في تغيير النظام دوت وعجبكم ولا لا. ابتديت بقى احط الطبله كده. بصوا بوريكم اشكالها جميله قوي يا جماعه، وبحبها قوي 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 بجد. وبحب الايام دي جدا، والعيد دوت بيمثل شخصيتي قوي البسيطه الهاديه. ان انا ببقى دايما عايزه كل ما هو بسيط وصغير وجميل. آه، الحاجات دي بتريحني جدا. وجو الشتاء انا بحب المناسبات، يعني عارفين انا على قديمه شويه، اللي هو بحب المواسم. اني نقول ده مثلا موسم الشتاء والعيد والمدارس والكلام ده بحبه قوي وبيدخل قلبي كده يا جماعه، مش عارفه ليه بصراحه. بس فكنت بقى بجيبها لكم من كذا كادر عشان اوريكم الحاجه عن قرب. غزلان يا جماعه خطيره خطيره. كنت هجيب اللي هي الغزلان اللي هي بتنور، المعدن اللي بتتحط يعني بتقف على الارض كده قدام الشجرة، بس معرفتش اجيبها. يعني كان شوية ظروف كده، معرفتش ان انا اجيب الشجرة الغزلان ديت احطها تحت الشجرة. بس الحمد لله يعني عملت الشكل، والشكل النهائي عجبني وهشوفوه دلوقتي وهتتبسطوا منه قوي. ده برضو نبات اسمه الصنوبر. آه، ده نبات عطري، ومش عارفة ده اللي بيطلع منه الصنوبر اللي بيتاكل ولا لأ، بصراحة مش عارفة. بس هو اللي انا اعرفه ان هو عطري. بصوا كده انا خلصت الشجرة تزيين. نبتدي بقى نعمل الحركات اللي احنا بنعملها تحتها، اللي هي بتظبط الشكل من الاخر. يعني هبتدي ارص المفرش والهدايا والحاجات وهظبطها. تعالوا بقى ايه اجهز لكم الفيديو كده واسرعه عشان الفيديو ما يبقاش طويل. جيت بقى هنا كده، حطيت المفرش فيه حتة ناقصة ما اتعملتش. بس هعملها يعني وهكملها. مش عارفة بقى الموسم دوت ولا الموسم اللي جاي ولا ايه النظام. طبعا الشجرة اغمى عليها هنا، جالها حالة من حالات الإغماء. بس ما همنيش برضو، رحت ظبطتها وعملتها ظبطت وبطلت تعمل الحركة دي تاني. ورحت جبت الفرع بقى. بصوا بقى يا جماعة التاتش بتاع الفرع ده، شايفين المنظر؟ لا بجد بجد جامد. وبابا نويل حبيب قلبي ده، بصوا كتكوت صغنن ازاي. والهدايا بتاعت المجوس ظبطتها كده. انا برضو اللي عامله الهدايا دي، مش مشتريها جاهزه عشان في ناس بتبيعها جاهزه. وهبتدي بقى ايه اعمل الحاجه الجديده اللي انا جبتها العيد ده. جبت الكوشنز دي من حد اونلاين. وعايزه اقول لكم يا جماعه هو ستان وحلوه جدا وعمليه وخفيفه كده. بصوا زي ما انتم شايفين المنظر، حقيقي حلوه قوي. دي الحاجه بصراحه الوحيده الجديده اللي انا جبتها. غير كده انا ما جبتش حاجه للشجره، كله كان عندي. حتى الالعاب برضو كانت عندي كتير قوي، وفي العاب برضو شلتها يعني حسيتها كتير قوي على الشجره فرحت شلتها. اللي انا بقى كنت بفكر اعمله اللي هو الشراب ده اللي بيتعلق في الشجره. ايه رايكم بقى يا جماعه في الشكل النهائي القمر ده؟ ايه رايكم بجد؟ بصوا شايفين التفاصيل، شايفين الجمال. وايه رايكم في الكوشنز القمر دي؟ انا عندي منهم تانية اوريها لكم. بصوا ده قمر ازاي. تعالوا بقى ننور النور عشان الشكل يكمل. ايه رأيكم بقى في الطعامة دي بجد؟ بجد بجد ايه رأيكم؟ شايفين الروح والجمال اللي اتضافت للبيت يا خرابي. جيت بقى للجزء بتاع الركنة هنا. ابتديت استخدم الكوشنز دي كده على
الباقي بتاعت الكوشنز بتاعت الركنة. شكلها حلو قوي، وهشوفوا شكلها تعجبكم جدا. هي كل الرسومات بتاعتها رسومات 3D، فهي بصراحة حلوة وعملية. اللي عايز يجيبها يجيبها وهو مطمن، هي حقيقي بتبقى حلوة. بصوا بوريكم شكلها. وكمان اخر كوشنز دوت علشان خاطر ابقى خلصت كده حوار الركنة. طبعا انا لسه ما فرشتش ولا ستاير ولا اي حاجة، بس انا جهزت الحاجة دي عشان ايه، انزل لكم الفيديو. وجيت بقى هنا كده قلت ايه، يلا بقى هو باب الشقة يعني ما ملهوش نفس، يعني مش حرام. رحت جيت بقى ايه، رشيت عليه الملمع بتاع الخشب. هو ما كانش فيه اي حاجة بصراحة، زي ما انتم شايفين الموضوع يعني ما فرقش خالص، هو كان نضيف. وابتديت ان انا كمان اوريكم انا كنت جايبه دي للباب. بصوا شايفين التلج والشجر والعربيه بتاعت بابا نويل بالغزلان، هي بتتعلق بس انا مش هعلقها، هعلقها بالدبل فيس. انا قلت اسجل لكم صوت كده احسن عشان ما انساش في الفويس اوفر. سالتوني على نوع الدبل فيس اللي انا بستخدمه، اللي كنت بقول لكم بيلزق الحاجات وقوي، هو ده اهو. ده انضف نوع اللي هو اسمه ايفر جرين اهو. وده السكان بتاعه اهو. ده بصراحه يا جماعه جوزي اللي جايبهولي، ده انضف نوع. هو عموما ده هتلاقيه اغلى نوع في الدبل فيس، فده بيقعد وبيعيش. ده اللي هو 24 ملي العرض بتاعه، في الطول 3 متر اهو. 24 ملي في الطول 3 متر. دي زي ما انا ما قلت لكم كده، هي بتتعلق، ودي خشب اهي، خشب لوح خشب اهو. بس انا مش هعلق ولا هخرم في الباب طبعا، اكيد انتوا فاهمين. فهلزقها بالدبل فيس. هروح اجيب مقص واقطع قطع صغيره ونعملها مع بعض. جبت بقى البكر اللي انا قلت لكم عليها دي، وهبتدي افتح الكيس اللي عليه عشان بس بيبقى لازق كده سيكه. فقطعت منها حته كده على قد ما انا هعلق اهي، ولزقتها في الظهر كده من النص. وهبتدي اشيل الورقه اهو كده، وهلزق على الباب. عايزه اقول لكم الفيديو ده متصور تقريبا من 10 ايام، هي زي ما هي متحركتش ولا الهوا. بصوا شايفين شكلها. وعلقت كمان الصوره وظبطت الدنيا وخلصت كده بقى خلاص. كده بقى انا هبقى خلصت. وزي ما انتم شايفين الحاجه اتغيرت ازاي. بصوا منظر الباب، انا دي كنت هحطها من بره، بس يعني حبيت ان انا احطها من جوه وكده. كنت هحطها على الباب من بره، بس ممكن اجيب لي الباب من بره حاجه يكون فيها بابا نويل وجليتر كده، عشان دي هاديه سيمبل قوي، وكمان فيها ابيض فهتتبهدل فمش هتبقى حلوه. فانا حبيت ان انا اخليها هنا كده، وبره هجيب لها حاجه تاني. انا كده خلصت. عايزه اقول لكم البيت دخلت فيه روح العيد والكريسماس والسنه الجديده. بصوا بجد انا كل شويه عماله ابص لها وانا بشتغل. حلوه قوي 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 بجد. بصوا شايفين الجمال يا جماعه، ايه ده ايه ده ايه ده. تخيلوا لما يبقى فيه كورنر عندك كده في الشقه جميل وشكله حلو وبتبصي له بتبقي مبسوطه. وكمان هوريكم، هقلب لكم الكاميرا. هوريكم ورا. شايفين؟ بصوا الكيوت قوي دول بجد يا جماعه، عاجبني جدا جدا جدا. انا زعلانه ان انا ما جبتش منهم تاني. وانا بجيبهم اصلا انا قلت ده انا جبت 5 ده كتير، وجبت لاختي معايا، وجبت لماما. فقلت لا ده كتير ومش كتير وانا هعمل بيهم ايه. بس حقيقي طلع شكلهم خطير خطير بجد. اللي ما جابهمش يجيبهم، حلوين قوي بامانه. ادوا روح كده وبهجه للمكان. بصوا شايفين المنظر، بجد بجد حلوين قوي. براحتك بقى. انا ده طبعا مش الشكل النهائي بتاعهم، انا لسه هعمل فيهم حركات، بس طبعا مستنيه لما افرش. ما قدرتش استنى بصراحه على الشجره اكتر من كده، ده انا اتاخرت جدا عليها.
فبصراحة اتأخرت أوي، فقلت إن أنا أعملها كده كده. المكان الجزء اللي أنا فيه ده نضفته، والريسبشن نضفته، وكله كله كله نضفته. بس خليت ايه مثلا، المكان دوت نضف، هحط فيه الحاجة وخلاص. بعد كده هيبقى الفرش، أنا كده مش فاضلي غير الفرش. هنزل بس الستاير أغسلها وأطلع البلتكنات والستاير الشتوي، وكده هبقى خلصت خلاص. وكل سنة وانتم طيبين، ويا رب يا رب زي الأيام ديت كل اللي نفسه في حاجة ربنا يحققها. ربنا يرزقني ويرزقكم كل اللي بتتمنوه من جوه قلبي، من جوه قلبي والله بدعي. وربنا وحده بس اللي عالم. ربنا يفرح قلوبكم كلكم ويرضيكم كلكم. وما تنسوش تكتبوا كومنت قمر زيكم. كل كومنت بيبقى منطبع عن الشخص اللي طالع منه. واللايك بتاعكم الجميل هو مش بفلوس، ودوسي لايك. واشوفكم في فيديو جديد. مع السلامه. من اهم العادات والتقاليد السنوية ان احنا بنزرع قبل دخلة السنة الجديدة. ودي كل يعني بصوا من واحنا اطفال واحنا بنستنى الموضوع ده. طبعا انا هزرع في الطبق بتاع الكشري دوت لان هو حلو قوي، والزرع هيبقى سند والسمك بتاعه حلو. هجيب حتة قطنة الطريقة العادية بتاعتنا خالص دي كده اهو، وهفردها وهبلها. استنوا هبلها واجيلكوا. بس انا بليتها بلبلة خفيفة كده تمام. وهحطها كده القطن اللي هو العادي ده خالص استنى انور لكم البتاع دوت علشان تبقوا شايفين اوضح. عايزه اعرف ايه اللي بيشيط. المهم نرجع للفيديو بتاعنا. عرفنا اللي بيشيط وصلحناه تمام. نفتح كده القطن في المنطقة علشان لما نرمي البذور يمسك فيه تمام زي ما انتم شايفين كده. هنروح جايبين اول حاجة فول. انا بحب ازرع الفول قوي بصراحة لان الزهرة بتاعته بتبقى شكلها حلو اهو. لا بصوا دي مسوسة مش هنحطها، شايفين؟ هرصها كده كده. اخلي الزرعة اللي هي بتطول قوي هخليها من بره تمام بالشكل ده. وهروح جايبة بعديها اللي هو العدس اللي بجبة ده، العدس الاسمر. العدس الاصفر ما بيطلعش ماشي. وهرشه بطريقة عشوائية كده اهو تمام. طبعا كلنا عارفين الطريقة البسيطة دي. وكمان الحلبة، بحب الحلبة قوي ان اصلا الحلبة دي ممكن اكلها يعني بعد ما بتزرع. مغذية جدا ومفيدة جدا برضو بنفس الطريقة العشوائية دي كده تمام. وكلنا عارفين ان الحلبة هتطلع اول واحدة كالعادة يعني. وبعدين انا بحط كمان اللي هو الترمس، بس حاليا الترمس لسه انا ما جبتوش فمش عندي. فتعالوا كده بقى ايه مع بعض نسقيها تاني
عشان بنسقيها مرة تاني بعد البذور. بصوا رشرشة كده. هو المفروض يبقى فيه بخاخة، بس انا لسه هنزل اشتري بخاخة عشان عايزة اعمل بيها الزرع بتاعي اصلا عموما. فنبلها كده، نخلي القطنة مبلولة خالص علشان الحتت اللي مجاش عليها مية الزرعة بتاعتها مش هتطلع. بس كده بصوا، شايفين كله اتبل اهو، شايفين المية، ونمشي كده في العلبة علشان القطنة الحتة اللي ما شربتش فيها تشرب. ويا رب ما يقطع لنا عادة ولا يقطع لكم عادة، ويا رب سنة سعيدة جميلة بخير كريمة على الكل. استنوا بقى الشكل النهائي بتاعها، مش عارفة هنزله لكم في نفس الفيديو ولا لا، بس اعتقد لا، لاني الفيديو بتاعنا جامد النهارده اهو. بس وبنسيبها على جنب كده.